مشيت عند الطبيب، كارثة عظمى. جا الوقت اللي نمشي عند الطبيب وندوز، حيت قرب عرسي. الطبيب قال لي هزي المقاقف ديالك. جات معايا عائلة راجلي، عائلتي، ولكن انا كنت مزبلة. راجلي متشدد بالعادات والتقاليد، وجا خطبني انا وبغى يتزوجني انا، حيت با لاباس عليه ومعروف في البلاد. لكن لازم من هاد الخطوة، حيت العرس قرب ما بقالوش بزاف. شرينا الحوايج، قدينا امورنا، بقالنا غير الوراق نديرو الكاغيط ديالنا. وانا كنراوغهم كنراوغهم كنراوغهم، ما بغيتش نمشي حيت خايفة، ما متقبلاش حتى داك الامر اللي غادي ندوز منه. انك تمشي عند الطبيب يدوز لك. كنت كنسمع الناس يقولوا هكا، تنقول كيفاش ما يمكنش ليا ندوز من هاد الموقف انا، ولا نقبل على راسي الراجل اللي غادي يتزوجني ويقول لي بحال هكا مناقص منه، ما عندي من ندير بيه. وصل الوقت والنهار والساعة والدقيقة، وجا راجلي وناسو ووالديا فيقوني على الصباح، اليوم عندك الطبيب وغتمشي تدوزي شهادة العزوبة. ما كنجاوبهمش وما كنهضرش وما كنتكلمش، حيت ما لقيت ما نقول، لا من هادي ولا من ديك. ما خصنيش نمشي للطبيب ومزبلاها. ايوا فهموني، ملي كنت صغيرة كنت كنخرج للزنقه بزاف وكنلعب في الزنقة بزاف، واخا والديا تيبغيو يربطوني، وتما تسببت لراسي في واحد المشكل. كنت مع واحد ولد الجيران ما تنتفارقوش، تنبقاو نلعبو حتى لشينا وقت كيفرقنا غير الرقاد، حتى وقع اللي وقع. ودابا ما عارفاش راسي انا واش اياه ولا لا واه. ملي وصل زواجي وخطبتي وعرسي ما حاولتش نشرح هذا الامر لامي ولا لبا، خايفة وكيزيد خوفي. وصل الوقت ومشيت للطبيب. دخلنا عند الطبيب، دخلوا العائلات بجوج. الطبيب قال لي سيري طلعي تما ونقصي عليك الحوايج. مشيت كما قال لي ونقص عليا الحوايج، وبقى كيهضر مع عائلاتي. راجلي كان متشدد، البق ميزهق، وضروري من هاد الاشياء هادي تكون حاضره ويعرف ساسو من راسو. لازم ما يتزوج مراة تكون كتحمر الوجه. مشيت انا وجا عندي الطبيب، قال لي غير بشوية حيدي حوايجك. ما حيدتيهمش. قلت له شمن حوايج؟ راني حيدت الحوايج الجلابه. قال لي لا، الحوايج التحتانيين السفليين، وتجبدي تسرحي مزيان. قلت له لا دكتور كيفاش، راه ما نقدرش، والديا برا. قال لي كيفاش غندير ندوز لك؟ لازم تسرحي وتحيدي الحوايج. بديت كنرغبو وكنزاوك فيه وكنبغي نبوس له رجليه. قلت له دير شي طريقه دكتور، اي طريقه ديرها ونقدني من هذا الموقف، راني ما قاداش، حشمانه منك وما قاداش نتحط في هذا الوضع، صعيب عليا، دير راسك في بلاصتي. قال لي كيفاش غندير لك؟ قلت له دير راسك دوزتي عليا، عافاك الله يرحم لك الميمه، ما قاداش يا دكتور، راه صعيب عليا، دير راسك في بلاصتي، راه ماشي ساهل على شي وحده دير بحال هادشي. قال لي صافي صافي صافي، وليني. واش انتي عارفه راسك؟ واش انتي ولا ماشي انتي؟ عندك هاد الراجل عندك صعيب شوية. وديك الساعة تيجيو يعرسوا عليا هنا. قلت له دكتور ها وقع ليا وها وقع ليا، وقع لي واحد الشيء ملي كنت صغيرة وما عرفتش راسي. قال لي واش خصك تشرح لي داك الشيء مزيان ولا اني يسمعونا عائلاتك. قلت له ما عرفتش باش نبدا لك، راني خايفة، هادشي عاش معايا ملي كنت صغيرة، ما عرفتش راسي واش دابا انا ولا ماشي انا. ايوا راه لازم ندوز لك باش تشوفي راسك، غير غمضي عينيك، غمضي عينيك وما تفكري في والو.